وهالمرة اكله مال موظفين، كل شيء بجدر واحد ومرة واحدة. سطل عماله حارة نار، نخلي عليها زيت السمسم شوية هيچي، نحركها وننزل عصابة الخضروات، كل شيء بيها: باذنجان، potato، Brussels sprouts، بصل، شنو بعد اكو؟ والله نسيت. هنا كل شيء يمشي على السريع، ماكو مشكله، ونقلبهم بهالطريقه. وكل مرة اشوفكم انتم مستعجلين، على شنو؟ ما ادري. يعني واحد اذا يسوي شيء للاكل يسويه على راحته بمزاجه، حتى الاكل يطلع حلو وطيب، النتيجة اللي يريدها. فانصحكم ما تستعجلون يا عيني. من الخضار بدأت تاخذ هيك لون شويه، تشوحت، طبقها ونصي النار. وهسه هاي اخليها شوية شوية على ما تذب المي مالتها، تقوم هي تستوي وتستلق بالمي مالتها. تعال نشوف شكو هنا. ايوه، قطع لحم ويا العظم steamed لمدة 35 دقيقة ل 40 دقيقه. نجي نفلسه. هلو، هذا هيچي مهتري، وهذا صار عندنا بدون عظم. ربع ساعة نجي نشقر عليه ونزل اللحم عليه. شوية افطر، مو كلش شويه، قوطيه كاملة افطر، ونخلط هاي الهوسه كلها سويه. نقبغه على نار هادئة ونخليه لمدة ثلث ساعه. ورا ثلث ساعة نفتح القبغ، وهاي ماياتها قامت تذب نفسها على نفسها. ممتاز، هذا اللي نريده. عندي البهارات اللي هي كركم، كاري، كمون، كل بيت عنده منها، وفلفل اسود وشوية دارسين او قرفه، زين، وملح. راح اجي اخليها فوقاهم واخلط يا حلو. طبخها و10 دقائق وكل شيء جاهز، وهذا طبق مالتنا جاهز. نفتحها، نقول بسم الله. wow، روائح رهيبه. Serving suggestion، عندنا هنا basmati rice من بسمتي، نجي نخلي فوقها هذا. احترام. ونجي نذوق، نقول بسم الله الرحمن الرحيم. رهيب. هاي كلش سهله، خب ما يراد لها، طعم خيالي ومكانكم خالي.